العلم المغربي يرفرف إلى جانب العلم الفلسطيني. فلسطين الشقيقة اهتزت على وقع نصر المنتخب المغربي. أهل القدس هتفوا بنصر أسود المغرب التاريخي، ومن رام الله فرحة عارمة بهذا التأهل الأسطوري إلى ربع نهائي كأس العالم. أشكر الشعب الفلسطيني على هذا الحضور الكبير وهذا الاهتمام الكبير، ليس فقط في أوتيل الكرمل ولكن بجميع الأماكن، وهناك تشجيع كبير جدا، واليوم كان الحضور كثير جدا. نشكر الشعب الفلسطيني على دعمه للفريق الوطني المغربي. شعب واحد، نحن أسرة واحدة، نكون كل الاحترام لإخواننا في المغرب الشقيق ولجلالة الملك ولعموم الشعب المغربي. بعد انتهاء مباراة المغرب وإسبانيا، حشود خرجت في فلسطين حاملة الأعلام المغربية ابتهاجا بهذا الإنجاز الكروي الكبير. من القدس المحتل ألف مبروك للمبدعين المغاربة، أبدعتوا رفعتوا راسنا. تعابير الفرح في صفوف الفلسطينيين الذين تابعوا بحماس كبير مباراة المغرب ضد إسبانيا وساندوا طيلة زمن المباراة أسود الأطلس، معبرين عن حبهم وافتخارهم بهذا الفوز المستحق.